Salut mes chéries، ça va؟ اخباركم؟ نتمنى اموركم تكون على خير وبخير. جبت لكم اليوم موديل جديد، جليلبه ديال الكريب مخدومة ton sur ton بالحصيره عريضة والحموصه، mariée مع قميص en crêpe georgette، حتى هو خدمناه بالراندا. الفصاله كتجي مخزنيه، الكميمات وسيسعين و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. وندوزو لهذا الموديل الهماوي، جليبه ديال الكريب مخدومة بالراندا، double gourmette حتى الارض وطرز الرباطي باليد، mariée مع قميص en crêpe georgette، حتى هو مخدوم بالراندا. الفصاله كتبقى مخزنيه، الكميمات وسيسعين و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. وندوزو لهذا الموديل الهماوي، جليلبه ديال ال crêpe de soie، وماشي اي crêpe de soie، crêpe de soie d'Italie اللي معروف ب la fluidité ديالو، la légèreté et la brillance. جليلبه خدمناها بالراندا عريضة وطرز الرباطي باليد، mariée مع قميص ديال l'organza de soie، حتى هو مخدوم ton sur ton بالراندا. الفصاله كتجي مخزنيه والكميمات وسيسعين، la finition بالتدريس والراندا. La pièce disponible au magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. Bonjour les filles، ça va؟ J'espère que vous allez bien. De ma part، je vais bien، الحمد لله. جيت اليوم partager معكم هاد الجليبه ديال المليفه en verre bouteille، travaillée برشمان، العقيدة نص طوق، هابطة برزازه حتى الارض. هنا عندنا un motif ديال البرشمان. القميص en mousseline de soie irisée، travaillé راندا على شعره bien sûr. Les manches تيجيو بحال هكا. On est toujours sur coupe مخزنيه، الكتيفات ديالها طايحين، كتجي وسيسعه. الخديمه اللون في اللون، spécialement للناس اللي كيبغيو شي حاجة chic و simple. ومازال مكملة معكم في جليبات ديال الكريب خفافين، خدمناهم ton sur ton بالبارشمان، العقيدات نص طوق ورزازات هابطين حتى الارض. الفصاله كتبقى مخزنيه مع une double manche اللي خدمناها ب la mousseline irisée، poignets et papillons. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. Salut mes chéries، ça va؟ اخباركم؟ نتمنى اموركم تكون على خير وبخير. جبت لكم اليوم جليبه ديال الكريب مخدومة ton sur ton بالبارشمان، العقيدة نص طوق ورزازات هابطين حتى الارض. Au niveau de la poitrine كاين هاد القطيبات اللي فيهم des motifs بالبارشمان. الفصاله كتجي مخزنيه والكميمات وسيسعين. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. وندوزو لهاد الموديل ديال الزاز، جليلبه ديال الكريب مخدومة 100% à la main بالمسلول والراندا gourmette، mariée مع قميص en crêpe georgette، حتى هو مخدوم بالراندا. On est toujours sur une coupe مخزنيه، les manches تيجيو 90 ومخدومين بالمسلول و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، n'hésitez pas de nous contacter sur WhatsApp. Après ما لقات اقبال كبير جليلبه ال royale، قلت pourquoi pas ما نعاودهاش في une autre couleur، et voilà le résultat. جليلبه مخدومة ton sur ton بالراندا وطرز الرباطي، mariée مع قميص en crêpe georgette، حتى هو مخدوم بالراندا. الكميمات تيجيو 90 و la finition بالتدريس. La pièce disponible au magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. Salut mes chéries، ça va؟ اخباركم؟ نتمنى اموركم تكون على خير وبخير. جبت لكم اليوم موديل جديد، جليبه ديال الكريب مخدومة 100% à la main بالبرشمان وطرز الرباطي في l'emmanchure، mariée مع قميص en crêpe georgette خدمناه بالراندا. الفصاله كتجي normale، الكميمات 90 و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. وندوزو لهذا الموديل الهماوي، جليلبه ديال ال crêpe de soie مع mousseline organza de soie، خدمناهم ton sur ton بالراندا عريضة والطرز الرباطي باليد. الفصاله كتجي مخزنيه، الكميمات 90 مخدومين بالراندا و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، n'hésitez pas de nous contacter sur WhatsApp. Salut mes chéries، ça va؟ اخباركم؟ نتمنى اموركم تكون على خير وبخير. جبت لكم اليوم جليبه ديال الكريب مخدومة 100% à la main بطرز الرباطي en forme géométrique والبرشمان على شعره، mariée مع قميص en crêpe georgette خدمناه بالراندا. الفصاله كتجي مخزنيه، les manches 90 مطروزين حتى هما و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، n'hésitez pas de nous contacter sur WhatsApp. Salut mes chéries، ça va؟ شخباركم؟ نتمنى اموركم تكون على خير وبخير. جبت لكم اليوم موديل ديال النخوه، جليلبه مخدومة ton sur ton على الكريب بالراندا والمسلول حتى الارض، mariée مع قميص en crêpe georgette، حتى هو مخدوم même façon بالراندا والمسلول. غير هاد المرة المسلول زدنا زيناه ب les brides اللي كيجيو على شكل وريضات bombées. الفصاله كتبقى مخزنيه، الكتيفات طايحين وسيسعه. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. ومازال مكملة معكم في جليلبه ديال ال crêpe de soie d'Italie مع organza mousseline de soie. هاد المرة جليلبه خدمناها ton sur ton بالبرشمان، العقيدات نص طوق والرزيزات هابطين حتى الارض. Un dégradé de couleur في طرز الرباطي au niveau des manches، de poitrine والفتيحات. القميص خدمناه بالراندا، الفصاله كتبقى مخزنيه. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. Salut mes chéries، ça va؟ شخباركم؟ نتمنى اموركم تكون طيبه. جبت لكم اليوم جليلبه royale مخدومة ton sur ton بالطرز الرباطي والراندا حتى الارض، mariée مع قميص en mousseline de soie، حتى هو مخدوم même façon. الفصاله كتبقى مخزنيه، الكميمات والسيسعين و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. Salut mes chéries، ça va؟ شخباركم؟ نتمنى اموركم تكون على خير وبخير. جبت لكم اليوم جليلبه ديال ال crêpe en couleur chauve-souris، مخدومة بالراندا وطرز الرباطي باليد، mariée مع قميص en crêpe georgette، حتى هو مخدوم بالراندا. الفصاله كتبقى مخزنيه، الكميمات كيجيو 90 و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. Salut mes chéries، ça va؟ شخباركم؟ نتمنى اموركم تكون على خير وبخير. جبت لكم اليوم جليلبه ديال ال crêpe de soie couleur rose clair، مخدومة ton sur ton بالراندا. Un dégradé de couleur rouge brique ديال طرز الرباطي rappelle القميص اللي خدمناه بالراندا على ال crêpe georgette. الفصاله كتبقى مخزنيه، الكميمات والسيسعين و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. وندوزو لهذا الموديل الهماوي، جليلبه ديال النخوه خدمناها على الكريب بالراندا و les brides، mariée مع قميص ديال la mousseline de soie، حتى هو مخدوم même façon. الفصاله كتجي مخزنيه، الكتيفات طايحين، الكميمات تيجيو 90 و la finition بالتدريس. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp. Salut mes chéries، ça va؟ شخباركم؟ نتمنى اموركم تكون على خير وبخير. جبت لكم اليوم موديل جديد، جليبه ديال الكريب مخدومة 100% à la main بالراندا عريضة حتى الارض وطرز الرباطي باليد، mariée مع قميص en crêpe georgette، حتى هو مخدوم بالراندا. الفصاله كتبقى مخزنيه، الكميمات والسيسعين حتى هما مخدومين بالراندا وطرز الرباطي و la finition بالتدريز. La pièce disponible en magasin. Pour plus d'informations، contactez-moi sur WhatsApp.